واحد السلام عليكم، وواحد التحية ديال الاحترام لكافة الناس الطيبين. عودة القنوات المالية، قناة الأورتيم دو مالي المتواجدة مع قمر الهسباسات 30 درجة غرب، وهذا هو قمر الانتلسات 31.5 درجة غرب، أي الانتلسات 25 اللي سميتو، والتواجد القياس ديالو في الغرب هو 31.5 درجة غرب. نتواجد بالضبط في قمر مالي 31.5 والقنوات المالية الأورتيم دو مالي اللي غادي تنقل كأس العالم لمدة 30 يوما، وسبق لها أن قامت بنقل كأس إفريقيا، فهي تعيد القارة وتقوم بنقل جميع مباريات كأس العالم. إذا القمر ديال مالي 31.5 اللي كيدخل مع الهسباسات هو اللي غينقل كأس العالم. طريقة التقاط القمر ديال مالي، التردد القنوات المالية 12339، 12339 على 8008، 8008 5 7 3، 8573، 8573 أفقي vertical، أي 31.5 درجة غرب. خريطة تغطية القمر في المغرب وفي الجزائر وفي تونس وفي مصر وفي ليبيا هي ممكنة، ولكن جيدة في الجزائر، وكذلك جيدة في تونس وفي ليبيا وفي مصر. المغرب يصله شعاع، فالحزمة ديال هذا القمر هي موجهة للدول الإفريقية، أي دول غرب إفريقيا، West Africa، بقياس جودة عالية في الدول الإفريقية 56.7 dBW، ويمكن التقاطها في الدول الإفريقية بصحن 65 سنتيم، 50 65 سنتيم. أما المغرب يصل إليه شعاع، وهو خط طويل، يعني لا يغطي بعد المناطق، منطقة وادي الذهب الداخلة، ويغطي منطقة العيون، كذلك الشعاع يلتقط في العيون وفي أكادير وفي مدن الجنوب وفي الصويرة وفي آسي وفي الجديدة وفي مراكش وفي ورزازات، وحتى مناطق الشرق في وجدة ومناطق الداخل في المغرب بصحن 65 85. الحزمة التي أعطيت للمغرب وهي 47.8 dBW، أي بصحن 65 سنتيم 85 سنتيم والفوق. من 65 سنتيم مستحيل 65 سنتيم يشد، على ما كنقول، لأن هذا شعاع اللي أنا شفته في الخريطة ديال تغطية القمر بالنسبة للمغرب، فهو جيدة التغطية في الجزائر وفي تونس وفي ليبيا وفي مصر، ولكن ليس جيدا في المغرب، لأنه شعاع هو اللي كيقيس المغرب بالقياس ديال 47.8، وباللي دخلت ال K-band، أي الموجة K-band 47.8 بصحن 65 85 سنتيم. إذن هذه المعطيات التي عملت على تقديمها، وأنا سعيد جدا بتقديم محتوى جيد حتى يصل إلى الناس المعلومة الصحيحة بالمجان في خدمة الناس وليس في خدمة قناتي. ومع ذلك فكافة الناس المحترمين معززين ومكرمين ومشرفين فهم ما كيبخلوش عليا، دائما كيديروا لي like وكيعطوني مشاهدة، فأنا أشكرهم وأرحب بهم وأهنئهم، ومني لهم تحية تقدير وتشريف واعتراف واحترام كبيرة، لأنهم هما سبب النجاح ديالي باش ندير القناة ديالي. لو كان ماشي هاد الناس ما كنتش أنا غادي نطلع، ولكن أنا ما كنبخلش على المعلومة الصحيحة. قلت القمر ديال مالي لالتقاطه وضبطه، وهذه هي القنوات المالية كما هي باين حال شي شوية ديال الشتا كتصب، سمحوا لي. القنوات المالية هي هذه الأورتيم دو مالي، هذه كلها قنوات ديال مالي، كلها قنوات ديال مالي. إذن القنوات المالية الأورتيم دو مالي واحد هي اللي غتنقل كاس افريقيا، جميع كاس العالم، جميع المباريات هي autorisée. الالتقاط القمر ديال مالي يجب عليك ان تثبت الصحن في الهسباسات 30 درجه غرب، واقوى تردد وهو قناة تيليسير ديال فنزويلا 10.0. 10890، 10890 على 27500 أفقي vertical، وهو أقوى تردد في القمر ديال الهيسباسات 30 درجة غرب. ومن ثم تهبط الطبسيل بنص سنتيم وتحط التردد ديال القنوات المالية 12339 على 8573، 8 5 7 3، أي 8573 أفقي. وأنا أشدد على المزيد من التوضيح والتركيز في تقديم المعلومات الدقيقة. يجب ضبط القمر على التردد ديال قناة تيليسير ديال فنزويلا في قمر هيسباسات 10890 على 27500. وهذه هي القناة ال RTM du Mali الناقلة لكأس العالم بالمجان. وسبق لي كنت عطيت المشاهدة ديال هذا القمر نهار 23 دجنبير 2021، وكان فيديو ناجح، واشكر جميع الناس الذين دعموني واصحاب القنوات اللي كانوا دخلوا عندي، لهم مني تحية احترام وتقدير وتشريف. اذا نتواجد في الباقه ديال مالي، ها هي مع سقوط الامطار شيئا ما، فانا غامرت، ما كيهمنيش، وهو توصيل المعلومة الصحيحة بالمجان الى كافة الناس. قلنا صحن من 65 ل 85 حسب رسم خريطة القمر، الشعاع الذي على تغطية المغرب ب 47.8 dB ال Ku-band بصحن 65 85، وتغطيته جيدة في الجزائر وفي تونس وفي ليبيا وفي مصر، ولا يغطي اسبانيا ولا يغطي بعض الدول الاوروبية ولا يغطي الداخله، مدينة الداخلة وموريتانيا. هو موجه لدول افريقيه. هذه هي المعطيات الخاصة حول تثبيت القمر الانتلسات 31.5. اعانكم الله بالمحبة بالخير. لا بد من تدوير الراس الى جهة الشرق وليس الى جهة الغرب، فانا استخدمت الا لاقط واحد اللي استخدمت لتقديم المعلومة الصحيحة بالمجان كافة الناس. ما بقى لي الا نقول لكم شكرا. اعانكم الله بالمحبة وبالخير، والسلام عليكم.